السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد مع موبايل جديد كالعاده. النهارده ان شاء الله معانا موبايل من شاومي ريدمي 10. الموبايل ده اتطلب مني ان اعمل له فيديو اكتر من مره، عشان كده حاولت اجيبه في اقرب فرصه. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل لايك، ولو مهتم بالموبايلات ايا كان نوعها ما تنساش تعمل سبسكرايب في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. قبل اي حاجه انا فتحت العلبه مسبقا وطلعت منها الموبايل اللي شايفينه دلوقتي كده عشان اوريكم بعدها محتويات العلبه. اول حاجه هتشوف على العلبه هي اسم الموبايل، من تحت مكتوب ريدمي 10 ومن فوقه هتلاقي شكل الموبايل واعلاه شعار شاومي. علبه الموبايل جايه باللون الابيض بخامات نظيفه كعاده اغلب الموبايلات من شاومي، وده عشان تحس انك شاري موبايل في فئة نظيفة عشان هم مهتمين بتجربة الانبوكسنج. من الجوانب بقى هتلاقي اسم الموبايل ريدمي 10، اما من تحت هتلاقي اسم الموبايل شاومي ريدمي 10 باللون بتاعه اللي اسمه كربون جراي، واهم حاجة السعة بتاعته ال 128 جيجا مع 4 جيجا رام. نفتح العلبة ونقول بسم الله. اول ما نفتح العلبة كده هنلاقي العلبة الصغيرة دي اللي مكتوب عليها باورد باي ريدمي، هنشيلها لحد ما نرجع لها كمان شوية. من تحتها المفروض كان الموبايل بس انا طلعته قبل التصوير. المفروض الموبايل يبقى مكانه على الورقة دي اللي تحتها هتلاقي الشاحن الخاص بالموبايل وبس كده. هنا هتلاقي سلك الشحن اللي بيجي من نوع تايب سي في الورقه المتغلف بيها المكتوب عليها يو اس بي دي. خامات السلك كالعاده مميزه وقويه من شاومي بنفس جوده السلك بتاع كل مره بالتايب سي زي ما قلت لك اول ما شلته من العلبه. بعد كده معانا راس الشاحن اللي بتيجي بحجم كبير كالعاده بخامات برضو ممتازه ومكتوب عليها بيانات الشحن اللي هتشوف مش عارف بقى تبقى باينه معانا ولا لا، مكتوب عليها 22.5 واط. العلبه مش هتلاقي فيها هاند فري للاسف، ومش هتلاقي اي حاجه تانية زي ما قلت لك غير العلبه التانية الصغيره اللي شفناها في اول الفيديو، ودي اول ما تفتحها هتلاقي دبوس الشريحه. بعد كده جواها الورق الخاص بالموبايل والارشادات وورق الضمان، وده عموما الورق اللي محدش فينا بيقراه. بعد كده الجراب السيليكون الشفاف اللي بيجي بنفس الخامات المحترمه والمعتاده من شاومي، اللي لما تركبه على الموبايل هيغطي معاك الكاميرا، وكمان هتلاقيه شكله مش بيداري قوي على شكل الموبايل الجميل. كمان هتلاقي الجراب ده مغطي مدخل الشحن التايب سي. دي كانت كل محتويات العلبه. شكل الموبايل حلو وشيك، ومن الظهر هتلاقي اللزقه دي اللي انا انصح اي حد انه يشيلها عشان يحافظ على ظهر الموبايل، عشان مع الاستخدام الكتير التراب ده بيبقى ليه اثر ومعلم على ظهره. بعد كده بيبقى مكان اللزقه ده هو النظيف وباقي الظهر مش نظيف، عشان كده بيبقى شكل الظهر غير مقبول. دي كانت كل حاجه عن الفيديو ده. لو عجبك الفيديو ده يا ريت ما تنساش اللايك، وكمان لو جديد معانا اعمل سبسكرايب للقناه عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. شكرا على المشاهده، وشكرا 26,000 مشترك. مع السلامه.